تحياتي خويا، تحياتي خويا سفنكش. راها شحال هيا، شحال ماركيز ديالك هذاك بلانطو، شحال هذاك ولد القحبه، شحال؟ لا والو والله ما نحن في ولاد القحاب، بالله لا حنيت في ولاد القحاب راني بحالهم اخي الله سعدون. والله اخويا الله سعدون ما نحن في ولاد القحاب قاصح، حيت هما ما حنوش فيا اخويا الله سعدون. عرفتي اش داروا لي ولاد القحاب؟ عذبوني ولاد القحاب، كانوا غيحمقوني في المغرب ولاد القحاب، داروا لي ولاد القحاب تيسموهم، كانوا غيسطيوني ولاد القحاب، وليت كنتمنى الموت ولاد القحاب، وليت كنتمنى الموت. تخيل ان الموت ولات كتجيني رحمه، وليت كنتمنى انا نموت، تنقول يا ربي بغيت نموت دابا يا رب. عرفتي المسامر تيدخلوا ليا في المعدة ديالي، المسامر كيدخلوا ليا في المعدة ديالي، وغنحن في ولاد القحاب. الا نحن فيهم راني بحالهم، مازال كاع ما بديت معاهم، مازال غنبقى نحوي الطب ونموم، ومازال والتكرار التكرار التكرار التكرار، تنحيدوا داك القداسة الملك، ونحيدوا داك التخويف النظام، ونبينوه انه جبان ضعيف لا اقل ولا اكثر. خويا نشرب الماء ونجي نجيب الطفايه، نشرب الماء ونجي نجيب الطفايه. ما نحنش فيهم والله ما نحن فيهم، الا نحن فيهم راني بحالهم، الا نحن فيهم راني بحالهم. الا نحن فيهم راني بحالهم. Every breath a vow we keep. Through the storm no soul will sleep. War cry. Thunder loud. الصحراء، الصحراء ماشي ديالك اخويا العزيز، بما ان الصحراء ماشي ديالك راه شيء عادي تلقى فيها هادشي، عادي، شي راه عادي، شيء عادي جدا. والرايه الحمراء اللي حنا كنا كنشهدوا بها راه هي الراية ديال ليوطي، خرجت القرار ديال ليوطي 1915، هذيك الراية كان ليوطي بها كيحارب. فين هما الناس؟ فين هما؟ فين هما العياشه؟ فين هما العياشه؟ ياك النقيب زيان من المغرب دوا، ها هو النقيب من المغرب زوا، من المغرب دوا قال لكم الراية ليوطي. الراية الحمراء اللي حنا كنا كنشهدوا بها راه هي الراية ديال ليوطي، خرجت القرار ديال ليوطي 1915، هذيك الراية كان ليوطي بها كيحارب المجاهدين وكيجيب المغاربة في الجيش المغربي بالرايه المغربية، الراية ديالو هو. الراية الوطنية هي الراية بن عبد الكريم الخطابي، سمحوا لي نقولها لكم، اللي فيها 6 وفيها 4 الطحال، هذيك هي الراية ديال المغاربة اللي كانوا بها كيحاربوا الراية ديال ليوطي الحمراء اللي غيرت اليوم الحياة، الراية ديال لا هذيك كاينه. الريف اثناء الحراك باش نخلي الاستاذ على خاطره كان مستحيل تهز الراية الحمراء. علاش؟ لان كيعتبروها بان الراية ديال المخزن. والرايه سير الله يطلق سراحك اودي زيان في هذا النهار، الله يطلق سراحك، الله يطلق سراحك وتحياتي لك، الله يطلق سراحك. واللي كيقول لك لابد الحق الله يطلق سراحك، راك راجل، راك راجل غتكون مرتاح في الحبس، انا متاكد. علاش؟ لان كاين ما هو روحاني، ما هو روحاني انت مع الحق والله ما تخيب، والله حتى غتعيش بخير. اودي اش غادي نقول لكم، تنموتوا بلا ثورة بلا حتى شي حاجة، كل مرة تيمشيو. دابا شحال مشى الواحد؟ مشى 30 واحد ولا البارح ولا ما نعرفتش، في السيمانة اللي فاتت مشاو 30 واحد. البحر تيدي عاوتاني يوميا 30 واحد ولا شي لعيبة بحال هكا، وملاينا بالكرة وبالصحراء مغربية والقفطان مغربي ودوك السولات، والناس جالسة الناس كل نهار تتموت، هما ديما مغرب، المنتخب الوطني، الصحراء مغربية، كارثة. تحياتي خويا قمامه، تحياتي. هذه الهضرة المعقول، باركين كيضحكوا على الناس بكره والقفطان والسليش. الله ينعلق حبيبكم من هذا المنبر هذا، الله ينعلق حبيبكم صبا صبا، الله ينعلق حبيبكم يا ولاد القحاب. الله كربي وين انت خرجتي من الحبس؟ ها انت خرجتي من الحبس. شنو هو هادشي؟ القانون ديال هي هبط في 153. واش هادشي بصح ولا شي فيلم قصير؟ واش هادشي كاين اكثر منه؟ نعرف هادشي كاين اكثر منه في الواقع، ولكن هادشي واش بصح ولا فيلم قصير اخوتي؟ واش هادشي بصح؟ انا عارف كاين اكثر من هادشي. الله كرديك وين انت خرجتي من الحبس؟ ها انت خرجتي من الحبس. شنو هو هادشي؟ القانون ديال هي هادشي برقية 153. فيلم قصير هذا، فيلم لا فيلم. الله كرديك. شو القحبه كي كيتخزز، شو ولد القحبه، شو راه تدخل مع المسكر يخرا في سروالو، قسما بالله العلي العظيم راه التخزاز كامل والتعصبين وهادي راه غير كيطيحوا مع الناس خوافه. ما راه مع غيعض غيدير هاد اللقطة هادي غتعاود الزمن بوه بالاخرى غيضرب راسو مع داك الباب، غتضرب القحبه دمو راسو غيبان لك ضرب مع الباب باندا، عرفتي راسو غيضرب مع الباب طن، وغتحيدو داك الفردي وغتبقى تخويه في القحبه دمهم كاملين، غتخويه في الطابون مو وديمونطيه وخليه لهم هكاك خاوي محطوط مديمونطي، فهمتي؟ دير له ال remontage وتحطو تما، وتقول لهم يلاه جمعوها ولاد القحاب، ديروا ليه ال démontage ديالو، جمعوها ولاد القحاب، قلاوي لا عرفوا يجمعوه. وين انت خرجتي من الحبس؟ ها انت خرجتي من الحبس. شنو هو هادشي؟ القانون ديال هي تصاور الخاويه ولاد القحاب، فيما كان ولد القحبه شي جراوندي ولد القحبه تيبدا يتصور على عباد الله، ولكن تا هاد ولد القحبه سرو، تا هاد ولد القحبه سرو. علاش؟ حيت شوف كي تكومن، شوف زربوا عليه تكومن. دابا هذا هو الاشكال. شوف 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 وهذا راه غتلقى عنده شي مرتو قحبه مشيباه، غتلقى عنده شي مرتو قحبه مشيباه وكتخرج كتدخل مول ال dessert ولا كتدخل مول البطاطا، قسما بالله. دابا هذا هو الاشكال، كاع اللي كيحقر على عباد الله بحال هكا كون اكيد ان راه شي حاجة كاينه في خفاء. اما قال الله الوطن الملك، حوو امو حوو امو، شوف هذا حوو ليه امو حوو له برشو عليه. الملك هو القحبه اللي مصيفطهم يحوو امك، راه الملك اللي مصيفطهم طالقوهم عليك، راه الملك اللي طالقوهم عليك باش يحووك. شي الله الوطن الملك، راه الملك هو القحبه اللي طالقوهم عليك باش يحووك. الملك عطية الزمن من قال الملك يحوو امو، احوو امو من قال الملك، هذا كاع ما نحن فيه كاع. من قال الملك قحابه العياشه، شتي العياشه كيعياو ما يلحسوا، العياشه كيعياو ما يلحسوا، في الاخر كياكلوا قتله ولاد القحابه، كيعيا ما يلحس العياشه، كيعيا ما يلحس ولاد القحبه. شو العياشه كيعيا ما يلحس ولاد القحبه في الانترنت، كيسحابوا ولا الحس راه غيتعاملوا معاه، كيعيا ما يلحس في الانترنت، في الاخر كيشركوه معاهم كيحويوه. هانت كيعيا ولاد القحبه ما يلحس في الانترنت، كيعيا. عطية الزامل بو، عطية القحبه دمو، عطية الطابون امو، عطية وري القحبه دمو عاش الملك، عطية ودي الضابط الله يعطيك الصحة، عطية القحبه دمو، عطية قول عاش الملك ولد القحبه، يلا ماشي الملك ولد القحبه، عطية الزامل تاع بوه نعل القحبه دمك يا ولد القحبه، قول عاش الملك ولد القحبه. هذا هو سر اي عياشي ولد القحبه كيعيش. صحاب كرولا قال عاش الملك، كيصحاب كرولا لا قال عاش الملك راه غيتزقل منها، كيصحاب كرولا قال عاش الملك راه غيتزقل منها. عطا القحبه دمو، عطا القحبه دمو شمو، عطا الطابون امو. عاش الملك ولد القحبه، قول الملك يفكك راه هو اللي مصيفطهم يحوو امك. قحابه بلانطواش، بلانطوات ديما ولاد القحاب سرهم القمع. شوف ولاد القحاب كيسبوني العيش. بوريطه ولد القحبه، بوريطه بوريطه الرجل الدبلوماسي. شوف بوريطه شحال فيه، شوف بوريطه، بوريطه غيوصل ليا زبي حتك فيه انا. بوريطه يوقف كامل، بوريطه كيبان بحال شي نونوس، الملك بكرو كيبان بحال شي نونوس. زيد عمر سيدي، عمر سيدي، الله يطول عمر سيدي. بارك الله فيك، لاباس عليك، تبارك الله. شكرا جزيلا على هذه الحفوه في الاستقبال، واحنا فرحين وتسنينا عمانا سنين هذه الساعة المباركة. ايوا حتى حنا فرحانين بزاف. الله يبارك عمر سيدي. تبارك الله عليك، تفضل. They were saying in Israel that the number one destination for Israelis is now Abu Dhabi, but they think that now will become Morocco. رقاوة السب. 4 اتفاقيات تشمل فتح خط جوي مباشر بين إسرائيل والمغرب لم يحدد جدوله الزمني بعد، وربط النظامين المصرفيين للبلدين، وإحداث تأشيرة سفر للدبلوماسيين بين الدولتين، إضافة إلى تدبير المياه وفق ما قالت مصادر إسرائيلية رسمية. 4 اتفاقيات إذن سيتم توقيعها بين الرباط وتل أبيب بعد أن حطت طائرة إسرائيلية هي الأولى في العاصمة المغربية صباح اليوم، عقب أكثر من أسبوع من إعلان الاتفاق على التطبيع بين البلدين برعاية أمريكية. الطائرة التي أقلعت من حملت على متنها وفدا أمريكيا رفيعا يترأسه جاريد كوشنر مستشار البيت الأبيض. المغرب أحسن بلد في العالم. هذا هو المغرب، هذا هو المغرب اللي غترجع، ما بقاتش ترجع للبلاد. القحاب عواب. هذا هو المغرب اللي ما بقيتش غنرجع له. واش هذا هو المغرب اللي ما بقيتش غنرجع له؟ هو هذا. شوف الناس فين عايشه، شوف الناس فين عايشه، شوف الناس مساكن فين عايشه وفين كتنعس. ودابا راه كتشوفوا راه كاينه شتا. المغرب حسبي الله ونعم الوكيل. القحاب. اي خاي عبد الله، oui راه صيفط لك سفنكش واحد الفيديو. مرحبا. في الشاط دابا، دخل شوفو بلاش. شو الشاط سفنكش هنا معلمه. ها كاينه شي موته كتمشي بالكروطه ولا لا طريق بوشليفن يسوسين ناسيينهم. واش حنا ماشي مواطنين؟ كلشي راك شوف الناس فين كتمشي باش كيدفنوها. شوف بعدا الناس فين ساكنة، شوف الناس الغيوسات والبنية التحتية والناس فين ساكنة، فين عايشه الناس مسكينه. كاع الطرق نصاوبوا الا هاد الطريق هادي. علاش هاد الطريق ناسينها؟ واش ما فيهاش البشر، ما فيهاش المواطنين، ما فيهاش التلاميذ كيقراو؟ كنمشيو حنا التلاميذ كنتعذبوا كنقولوا ماشي مشكل، ولكن موتة تمشي في كروسه. شنو العبات وصلتوا ليه؟ من 9 الصباح حنا كنتقاتلوا مع تراكتور باش يدوز، وحلينا تراكتور ما بغاش يدوز، وغاديين بالموتة في الكروسه. كاينه شي موتة كيديوها في الكروسه. عباد الله حمقتونا، ما ياخذ فيكم الحق. ناري يا صاحبي، ناري على بلاد، ناري على بلاد، ناري على بلاد كي دايرة، ناري على بلاد كي دايرة صاحبي. والمشكلة هو ان العياشه كتمجد صاحبي. المشكلة هو ان العياشه كيمجدوا بحال هادشي، العياشه كيمجدوا. راه غنبقى غير نحوي فيكم العياشه. شوف راه اصحابكم، واش اصحابكم انا دابا كنبقى نشوف التفاعل ولا نشوف شكون كيتفرج فيا ولا راه غنبقى غير نيك فيكم. هذا هو l'objectif. انا راه ما كيهمنيش، انا كيهمني هو ان الفيديوهات ديالي كيتكليباو وكيشوفوهم بزاف الناس. انا ما بغيت والو، شتي غير الفيديوهات ديالي كانوا كيتكليباو وكيشوفوهم بزاف الناس، هذاك هو الحوا. غير باش هذيك message للمخابرات، راه حنا ما دايرينش هادشي فلوس، ما دايرينش هادشي تجارة. شي يشوفني غير واحد وداك الواحد يهز الفيديوهات ديالي ويكليبيهم، وكنلقى في التيك توك انهم شافوهم 10000 20000 30000 نص مليون مليون. بارك عليا، الله يجعل شي بركة، الله يجعل شي بركة. تصرف كي تعرف. يعني انا راه غنبقى نحويكم، غير تيقوا بيا راه ما والو والله، واخا تعياو تحاربوني في الكيك والله حتى غنبقى نحويكم، لان الفيديوهات ديالي كيهزوهم ناس وكيتكليباو وكيوصلوا للعامة، ومن الفيديوهات كيوصلوا للعامة. هذاك هو l'objectif. هاجي كيدفع الكروسه حياته كاملة وفي الاخر كيدوه في المقبرة في كروسه. والله ما كذبتي بالله خير فريروش. العياشي كيدفع الكروسه حياته كاملة في الاخر كيدوه للمقبره في كروسه. راه هادشي اللي كنقولوا لهاد البلانطوات وهاد البياطق هادو، هادشي اللي كنقولوا لهم. وبالنسبة غير للمخابرات المغربية، راه شتي غير واحد يتفرج، ولكن تلقى انا باش كنسالي ال live، كنسالي stream، كندخل للتيك توك ولا الانستغرام كنلقى الفيديوهات ديالي ها مكليبين، كنلقى الناس تفرجوا الالاف الملايين تفرجوا في الفيديوهات ديالي. واخا ما كيتفرجوش عندي ولكن هانيه، pas de problème. المهم ال message كيوصل، والمهم نتوما كتقرصوا، والمهم المسؤولين كيتقرصوا. هذا هو l'essentiel. اول حاجة هي هذه، تصرفها كي تعرف، غير باش نوصل لكم الصورة كما هي. Power and the money, money and the power, minute after minute. What's going on in the kitchen? But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but غادي غير باش نوضحوا للناس واحد المعلومة، هنا راه ال sécurité في البرازيل راه كيخدموا بالسلاح. هذه كمعلومه باش يعرفوها الناس، باش ما يسحابش حيت دابا البوليس كيبقى حتى فردي. وصاحبي راه انت في المغرب الفردي راه كيخدم به هنا صاحبي. البريطه، البريطه راه حشومه تقول البريطه صاحبي. البريطه راه كيخدم بها غير sécurité صاحبي في البرازيل. في الابناك كتمشي كتلقى sécurité خدام ببريطه، كتمشي للبار كتلقى videur عنده بيريطه. يعني راه فهمتي، ما تبقاش تفتخر ب menottes. ال menottes كيتباع غير عند الخضار، ها كتشري كيلو البطاطا وكتشري معاه menottes، كتشري كيلو البطاطا. اذا انت راه لا شيء، انت sécurité ديال الملك. اذا عندك يصحاب كرك انت راه واحد الشخصية مهمة ايها المخابرات يا القواد. انت راه لا شيء، خدام ب 7000 درهم ود قحبه ما دايرة لك والو. عندك menottes كيتباع غير عند مول البطاطا، كتشري كيلو البطاطا كتشري كيعطيك معاه menottes cadeau. كتشري كتقول له كيلو بطاطا كيعطيك كيلو بطاطا، كيعطيك معاه menottes cadeau بسوارتو، فهمتيني؟ السلاح راه مرخص كيتباع بالرخصة عند اي واحد. اذا انت راه ما ساوي حتى قلوه. لهذا كون في صف الشعب، ما يبقاوش يضخموا لك ويكذبوا عليك ويوهموك بالاوهام، ما يعيشوكش في تبويقه. فيق، صحا صحا من التبويقه، صحا صحا من التبويقه. انت لا شيء، انت sécurité ديال محمد السادس، لا اقل ولا اكثر. انت sécurité ديال محمد السادس، لا اقل ولا اكثر. غير باش ما تبقاش توهم شي اوهام وشي تخيلات. هذه رسالة للمخابرات المغربية. اليوم ان شاء الله نديرين طويجين بالدجاج كيف كتشوف، اقرب يطيب، وكل نهار ورزقو، مرة طويجين بالدجاج، مرة جميلة، مرة كوكوط. درنا réaction على هذا الفيديو هذا درناه. وكنتمناو من السي الحموشي يزيد رجال الشرطة في الفلوس، بحال 8000 درهم ولا 7000 درهم ما دايرة والو. الله يرحم الوالدين، بغينا شي 1.5 مليون للشرطة والدرك الملكي تما، حيت سهرانين على راحة البال. اللهم لك الحمد. مني حليت انا عينيا عمرني ما شفت المغرب فيها شي روينه. ومن المغرب ما فيهاش روينه، علاش جا عندك حمادة تدربكم بيدقك؟ علىكم كان الامن حمادة غيجي يدير ديك اللقطة. علىكم كان الامن في المغرب، واش حمادة غيجي عندك شاد الدرب ويبيضحك اخويا المالكي؟ مع احتراماتي، كون كان الامن في المغرب واش دوك الجمعيات غيتجمعوا ضدك؟ كون كان الامن في المغرب واش غادي يجيو يبداو يستفزوك صحاب الطاكسيات ويقول لك 80 مليون بغينا؟ اش كتكذب اصاحبي؟ علاش تكذب؟ علاش؟ كون كان حمادة عارف ان الامن كاين في البلاد غير شي عندك شاد الدرب ويبيضحك ويدير لك فيديو، غيخاف من القانون لان القانون معروف شنو كيقول. ولكن حمادة عارف انها السيبه، ما ضرب عليك حتى نهار، مصرفها كي تعرف. السبب لما كيرجع لهاد الناس، هاد الناس راه اهم من الاطباء واهم من لا، الاطباء اهم، الاطباء هما اللي غيداويو لنا عباد الله. اما الا كان غير البوليس والجدارميه المغرب، مع احتراماتي للشرفاء الاحرار، راه كيتعداو على عباد الله في المحاضر، وكيصيفطوا عباد الله للحبس فابور، وكيفيلوا عباد الله، وكيتعداو على عباد الله. الاطباء والاساتذه افضل. الاطباء بالنسبة لي انا كعسكري سابق، طبيب واستاذ افضل من رجل امن، افضل من رجل امن. لان الا كان الاستاذ والطبيب، الا كان الاستاذ ما غيكونش الاجرام، الا كان الاستاذ ما غاديش يكون الاجرام. علاش؟ لان الاستاذ غيحارب الجريمة قبل الوقوع ديالها، الاستاذ غيقري التلاميذ، وباش يكون واحد الشعب قاري واعي ما غيكونش الاجرام، ما نحتاجوش كاع الامن. هذه غير هضره ديال السواقة وهضره ديال العربازه. والطبيب كذا ومثال غير قتلنا ناس ما غتموتش، كيعتقلنا ارواح. اذا بالنسبة ليا وبالنسبة للرؤية ديالي والنظرة ديالي كعسكري سابق، الاستاذ والطبيب افضل من رجل الامن، الدور ديالو افضل من رجل الامن، لان الاستاذ اللي كان مقري لنا الشباب وكان موعي لنا هذا الجيل هذا ما غتكونش في الاصل جريمة، ما غتكونش. وصرفها كي تعرف. الاساتذة هاد الناس ديال الشرطة وديال الدرك الملكي، الله يرحم لكم الوالدين، زيدوهم في ال salaire، راه هما اللي حامين هاد البلاد. الله يرحم لكم الوالدين وشكرا. الملك زامل وكيتحوى من الاخر. حيت خويا عبد الله تحياتي، راه باينة صاحبي الملك زامل. تبارك الله السي الحموشي. تبارك الله، راه مات الحس، سبقوك. أتساءل باستغراب مع المغاربة، أين هي هذه الثروة؟ أنا نعطيك جواب فين مشات الثروة ديال المغرب. 15 قصر ملكي، مدينة الرباط 2 ديال القصور، مدينة فاس 2 ديال القصور، الدار البيضاء قصر واحد، مكناس قصر واحد، طنجة قصر واحد، تطوان قصر واحد، أكادير قصر واحد، إفران قصر واحد، الصخيرات قصر واحد. نخرجوا من المغرب، فرنسا قصر واحد، الغابون قصر واحد. عدد السيارات الملكية بما فيهم بنتلي، رولز رويس، مرسيدس، جميع أنواع السيارات ما بين 500 حتى 600 سيارة من النوع الفاخر. بلا ما نهضروا على المشاريع اللي كاينين في الإمارات وكاينين في قطر وداخل المغرب، المشاريع اللي دارهم محمد السادس داخل المغرب اللي كتستافد منهم الصين، كيجيبوا العمال من الصين ومن اليابان، وكيجيبوا العمال من دول متقدمة، والمغاربة كيتحكوا في الكريانات. عرفتي دابا فين مشات الثروة ولا لا؟ ومازال كاين بزاف ديال الحوايج بلا ما نهضروا عليهم. الله يعطيك الصحة اخويا، الله يعطيك الصحة. تحياتي لهذا الاخ هذا، تحياتي. قال داكشي اللي خاصو يتقال، الثروة هو جاوبك باداب كاع، ما خسر معاك هضره، ما سبك ما والو، هو جاوبك بالاداب وقال لك الثروة فين مشات. تحياتي لك وتحياتي جميع الاحرار. هذه هي الهضرة ديال الرجال الريال. هذا الموضوع دقيق، اما تخليه يكمل ولا ما تبداش. خذ راحتك. جميل جدا ياك. ما يمكنش نقبل انا كمواطن مغربي عايز الهناوي ان يكون عندي امير المؤمنين جزء من المفهوم صهيونية. لن اقبل. ونقول لك الملك براسو ما يقبلش. ما كاينش شي ملك في المغرب يقبل يكون جزء من مفهومه كامير المؤمنين الصهيونية، والا زيد حتى الداعشيه. واش بصح هذه اخوتي قانون الجنسية المغربية الفصل 19 تسقط الجنسية على اي مواطن مغربي يمارس الجندية في جيش اي بلد اجنبي. واش vrai هذه اخوتي؟ هي نمشيو نكاجيو في البرازيل وصافي. واش vrai اخوتي نمشي نغبر عليكم واحد العام ونرجع؟ واش vrai هاد القيطه هادي؟ حنا غنتبعو procès، حنا ديال شي يقولوا ديال مو procès غنتبعوها ديال المحامي، ولكن الا كانت هاد اللقطة هادي والله اخوتي نمشي نغبر واحد العام ندوزو. لا OK. عندنا مغاربة في داعش ولا ما عندناش؟ تعيش الريف، تعيش الريف، عاش الريف. المستقبل مفتوح، الزمن حتى اليوم تقوم الساعة. واش حنا غير مغربي مشى لاسرائيل حيت يهودي هذا راه امير المؤمنين وندير له الشيخات في اكادير وفي مراكش ونستقبلوا في المطار، والداعشين بجوجهم ارهابيين وبجوجهم بنين على اسطورة دينية وقتلوا شعوب واخترقوا حدود الدول ومارسوا العمل المسلح في اراضي اجنبية، بجوجهم المسلم واليهودي. فعلاش الداعشي ارهابي؟ هو ارهابي، انا ما كندافعش عليه، انا ما طلعش نقول لك هناوي كيدافع على داعش، وقد قيلت ان هناوي داعشي. زعما الدولة عندنا ناعسه ما كتشوفش. انا كنترافع الان في المفهوم ديال المواطنة. هاد اليهود ما يسمى المغاربة اللي مشاو، اولا من الناحية الاخلاقية والهوية والانتماء قد بتروا انفسهم من الانتماء المغربي، ثم من الناحية القانونية مبتورين، خصهم واحد الاجراء ما دارتوش الدولة. قانون الجنسية المغربية الفصل 19 تيقول اي مواطن مغربي مارس الجندية في جيش اجنبي تنزع عنه الجنسية برسالة من الوزير الاول، القانون السمية القديمة الوزير الاول، دابا رئيس حكومة، بضمان التوصل في ظرف 6 اشهر. اي مواطن بين قوسين اسرائيلي هو جندي، اما نظامي اما احتياط، ما كاينش اللي ماشي جندي. المجتمع الاسرائيلي عسكري بالقانون ديالهم. طيب فاذا اي ما يسمى جالية مغربية في اسرائيل هم جنود اما نظاميين. هذوك راه العياشات اسرائيل، هذوك اسرائيل راه مقشبه بهم. الوجه اللي غيشد فيك فاش غيبقى لك على capitaine عام ال service. Capitaine بلاش يحسبها لك. كتشد الباك على 17 عام، كتدخل l'académie، كتضرب 4 سنين، 17 21 عام كتخرج sous-lieutenant، 21 عام، عامين 23 عام كتطلع lieutenant de galon، 27 عام قبطان. راه 27 عام ازبي قبطان، راه غير 27 عام راك قبطان. قبطان لك كنتي طالع من l'académie بود l'école، 27 عام راك capitaine. غير باش نحطوا هذه الناس في الصوره، مازال لك كنتي طالع بحال sous-officier، بحال دوك طالع من sous-officier سبيرات، ودوك sous-officier هذوك حاله خاصه. ولكن اذا كنتي طالع من l'académie ود l'école، راه غير 27 عام راك capitaine، 27 عام راك capitaine. غير هذيك معلومة باش يعرفوها الناس. شي حاجة بحال هكذا. ان مغربكم اصحاب التراكتور وهادو ولاد القحاب، هادو ولاد القحاب. هاكا الحوس، هايا قال لك حق الناس راه سكنوا. هاكا الحوس هادي غير في شهر واحد، في شهر واحد، 3 في شهر واحد. حنا فين دابا؟ حنا في شهر 4، هادي غير في شهر واحد اخويا. ها انت شوف الناس فين عايشه. خرجت انا ولا شنو؟ خويا حمزة طلع شي انت الاول اخويا حمزة، بغيت لك في الفيديو حتى خرجتي لي انت. شنو فيديوهات اصاحبي؟ هاتش شوف الناس في الحوز فين باقيين عايشين، مع العلم ان صندوق الحوز تبرع له العالم، تبرع له. دابا المشكل في العياشه يكون غير يسكت ولا يعترف، يقول لك خويا راه عندك الحق، راه خويا راه ما عندنا ما نديرو. ولكن العياشي كيبقى يدافع، كيبقى يقول لك لا المغرب زوين، المغرب واعر. ها اللي كيعصب، راه اللي كيعصب هو العياشي كينفي. انت كتجيب له بالدليل بما يفيد، هو كينفي كيقول لك لا سيدي المغاربة عايشين مزيان، كلشي بخير وعلى خير، انت غير كذاب، انت غير كذا، انت غير كتخلص. انت كتجيب له داكشي بالدليل. شو الناس فين عايشين؟ شو الناس فين عايشه؟ شو مع العلم ان الخطب ديال الجمعة في العالم الاسلامي فرغت من محتواها. يقول لك ما تتكلمش في السياسة، والمنبر يديروا فيه اللي بغاو، ويجي واحد الوقت يدعيو فيه حتى المنتخب بالانتصار، المنتخب النسوي والمنتخب ديال 20 عام و17 عام، وباقي غيديروا لك دابا باقي في المستقبل يدير واحد المنتخب 10 سنين، والمنتخب ديال الاشبال. دابا حنا عندنا الاسود، وعاد غيجيوك الاشبال، وهي غدا كل التوافه كينفقوا عليها الاموال والبحث العلمي، وتقاس الامم عند الامم الاخرى بماذا؟ بالصحة وبالتعليم وبالكرامه وبالعداله. والله لا يمكن ان تحصل على هذه الاشياء الا في ضوء هذه الشريعة الاسلامية التي تقول للظالم يا ظالم، وتقول للفقير المغتني اغتناء صاروخيا. من اين لك هذا؟ من خلال حديثين. هذا هو الاسلام. طبقوا معنا خويا الاسلام، نمشيو معاكم فيه، طبقوه معنا. حنا راه نشوفوا حبيب رسول الله ديننا رزقنا، وخرجوا معنا. فين هما هاد الناس اللي مسلمين بحال هكا؟ فين هما اصاحبي؟ فين هما هاد الناس اللي مسلمين بحال هكا نعنقوهم ونبوسوا ليهم راسهم؟ فين هما؟ فين هما هاد المسلمين؟ نمشيو معاكم دابا اخويا ونصليو معاكم الفجر اصاحبي، نصليو معاكم الفجر ونمشيو معاكم للحج ونصوموا معاكم واي لعبه نديروها معاكم. فين هما اصاحبي؟ ونصليو معاكم قيام الليل. فينكم اصاحبي؟ فين هما هاد المسلمين هادو؟ فين هما المسلمين بحال هاد الراجل اصاحبي؟ حنا كنشوفوا حفيد رسول الله داير في المغرب غزاوه، كنشوفوا حفيد رسول الله متعدي على المغرب ومخرجنا مرتو عريانه وداير ليا البيران وداير كازينو بسميتو وداير وداير وداير. فين هما هاد المسلمين؟ نمشيو معاكم حنا، نصوموا معاكم اسيدي ونحجوا معاكم ونصليو معاكم قيام الليل. فين هما هاد المسلمين يخرجوا معنا الشارع؟ فين هو المؤمن القوي احب الى الله من المؤمن الضعيف؟ فين هما هاد المسلمين هذا؟ فين هما هاد المسلمين؟ رايحين نقلبوا عليهم، فين هما؟ اما من اين لك هذا؟ هذا مجرد شعار نرفعه. الاسلام جاء بهذه المعاني العظيمة، وبقاو تمناو شي حوايج اللي ندموا عليها الاموات، والاحياء باقي تيسعاو شي حوايج اللي ندموا عليهم الاموات، لانه ما حقوهمش في الدنيا. فانتبه ايها العبد. هذا هو الاشكال، هذا هو الاشكال. نتمنى ال message يوصل للاخوة المسلمين ويفهموني اش قلت. وفلوس تاع ربي الدين وسعدون راه كان grade عاد grade، غير واش يسحابكم سعدون كان شي commissaire، راه سعدون هو هذاك، راه سعدون بلاتي. اسمح لي اخويا زيان، ولكن جيتي في الطريق الله يطلق سراحك خويا زيان، سير اخويا زيان الله يطلق سراحك في هذا النهار، الله يطلق سراحك. بغيت نوريهم غير grade سعدون باش يعرفوا سعدون شنو كان. ها سعدون، ها grade سعدون، ها grade سعدون، ها هو جوده، هذا هو grade سعدون، ها هو واش على السوري. ها سعدون كان بحال هكا سعيدين، سعيدين كان بحال هكا سعيدين، سعيدين راه كان غير بحال هكا سعيدين، غير باش ما يسحابكم سعدون، غير باش ما يسحابكم سعدون راه كان شي commissaire ولا كان شي général ولا كان هو بحسني بسليمان. ها سعيدين، هذا هو سعيدين الجويديرمي، هذا هو سعيدين بحال هكا كان. ها grade سعيدين، ها غير مزلع، غير مزلع بحال ال deuxième classe، grade ديال جودان ولا بحال ديال ال deuxième classe، غير مزلع. اش باش تعرف، باش تعرفوا، باش تعرفوا راه كاين اللي قلقاتو. كي درتي الوالد انت صبرتي 30 عام في ديك البلاصة؟ وانا قلتها له والله الا قلتها له بالله باش مرض مسكين، ومشيت شريت له كوشة، واخا حتى هو طلع عياشي ماشي مشكل، ومشيت شريت له الكوشة وانا نقول له بحال هكا، وحق ربي الا قلتها له، قلت له زبي كي درتي صبرتي 40 عام القلاوي، كي درتي زبي 40 عام، زبي 40 عام، 40 عام، تخيل 40 عام هما ظالمينو 2005 وهما مخلينو colonel، ال promotion ديالو كلهم جينيرالات، ال promotion ديالو كلهم جينيرالات. علاش؟ حيت كانوا كيديو عيالاتهم يتحواو، كانوا كيمصوا الزبوبه. هو من 2005 هو معاقب، من 2005 بس سعدون مازال ما دخلوش من العروبية، مازال العروبية اللي واحد اسفي سعدون، مازال سعدون با ما باعش البقر باش يدخل الجدارميه. في 2005 فين كنتي انت سعدون في 2005؟ ان grade كان عندك، ان grade كان عندك في 2005 سعدون، في 2005، من 2005 هما معذبينو، وفي الاخر خرج تقاعد ومرض كوشة قال لك ما عندهمش، ومعاش 4 الصباح، اما كاع ما نطلبها للزامل بهم، ووليت خارج وشاد طاكسي ومشيت شريت جوج باكيت les couches، وفرقت على دوك الناس مساكن اللي ما عندهمش les couches، فرقت عليهم في سبيل الله. بقيت كنقول لك جالو بحال هكا والله الا بحال الديكور ديال كريم، اقسم لكم بالله بحال الديكور ديال كريم. قلت له زبي كي درتي اصاحبي 40 عام وانت صابر مع هاد ولاد القحاب، شحال خلاو لك؟ 20000 درهم. شنو هي 20000 درهم؟ شنو هي 20000 درهم وعذبوك 15 عام ديال الصحراء ديال اوسرد، 15 عام ديال الصحراء العذاب، وكرفسوك وعاقبوك وبيناوك، سير الريصاني، سير هنا، سير لهاد الخلا، جي لهاد الخلا، سير لهاد الخلا. اش صورتي معاهم اصاحبي؟ واش هادو هما ولاد القحاب اللي ضحيتي على قبلهم عمرك؟ واش هادو هما ولاد القحاب اللي تعذبتي على قبلهم تكرفصتي؟ واش هما هادو ولاد القحاب؟ وبقى ساكت كيشوف مع مريض، بقى ساكت كيشوف صافي. وانا نخرج طلع لي الخرا، خرجت وانا نشعل كارو، اقسم لكم بالله خرجت وانا نشعل كارو بحال هكا، خرجت وانا نشعل كارو وانا نقول شوف هاد ولاد القحاب، شوف على بلاد الزوامل، شوف على بلاد ديال الزوامل اللي كتعطي الشيخات وتعطي لولاد القحاب. 40 عام زبي وانت خدام، ما عقلوش عليك بحال ما عمرك كنتي خدام معاهم 40 عام. والله ينعل الطابون امها بلاد، والله ينعل الطابون امو نظام، والله ينعل القحباد امك يا محمد السادس ويا المنصوري ويا الحموشي من هذا المنبر هذا. 30 عام ديال ديك الريحة، 30 عام وانت واقف 8 السوايع في النهار، 30 عام وداك الحكار ديال الحاج تيمسك في الدم ديالك. علاش الوالد؟ راه شي تتشوف اصاحبي، هرب ازبي، هرب هرب، خليها ليهم. شنو هي 20000 درهم ب 80 عام service؟ 20000 درهم شنو هي؟ شنو هي؟ شنو هي 20000 درهم في 2080؟ شنو هي؟ شنو هي 20000 درهم في 2080؟ شنو غدير لك؟ تكري لك وتوكلك بطاطا وتاكل كيلو اللحم في السيمانة، دايرة التقلو. غتكري اقل كرا غتبغي تكري غتكري ب 80000 ولا 90000 الا بغيتي تكري شي سكن مزيان في حي مزيان. ها هي مشات لك نص مليون، شحال بقات لك؟ مليون ونص. حيد المصاريف، حيد والله ما دايرة لك قلوه بالله، حيد غير الدوايات، غير الدوايات. هذا دواء القلب، هذا دواء السكر، هذا دواء الملحة، هذا دواء ديال الكمون. بقات تشري غير في الدوايات، غير في الدوايات كتمشي لك النص ديال la solde. في الدوايات كتمشي لك النص ديال la somme. ودي السلاك. باش وصلنا.